هل بدأت الحرب على شاومي زي ما صارت في حرب رسمية موجودة ضد هواوي؟ وأيضا وش المفاجأة الجديدة اللي في عام 2020 والله يستر منها؟ وأيضا تسريب جدا جميل من ناحية الايفون 12 الشكل والأسعار المتوقعة للأربع أجهزة القادمة نهاية السنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول. أبدأها أول شيء بشاومي، وأحد المستخدمين أو بالأصح الباحثين في الأمان والتابعين لنفس فوربس المجلة لقى أنه نفس جهاز الشاومي ريدمي نوت 8 الخاص فيه، وبالتحديد المتصفح المدمج في هذا الجهاز قاعد يجمع بيانات بشكل جدا كبير. قاعد يجمع بيانات المواقع اللي هو يزورها، الإعدادات، يجمع بيانات بمختلف الأمور اللي هو قاعد يسويها على نفس الجوال، ويتم مشاركتها مع خوادم موجودة في روسيا. وهذه الخوادم تتبع دومينز، تتبع أصحاب شركات أو نقدر نقول مراكز للصين لبيجينغ. فهنا نتكلم على موضوع خصوصية واختراق واتهام جدا كبير من هذا الباحث اللي يشتغل في مجلة من أكبر مجلات العالم، اتهام صريح لشاومي انهم قاعدين يخترقوا الخصوصيه. شاومي صرحت انه هذه المعلومات بالفعل يتم تجميعها، ولكن هي مشفره بشكل جدا عالي، وايضا تتبع للخصوصيه حقت المستخدمين، وانه ما في احد يقدر يربط ما بين طرق التصفح او العادات حقت التصفح او وش المواقع اللي يتم زيارتها وبين مستخدم محدد. طبعا هو نفسه اكد انه هذا الكلام مغلوط وانه مبين المعلومات جدا كلها، وبدينا الجدالات على مساله الامان بشركه صينيه ثانيه. هل هو نفس السيناريو اللي صار مع هواوي وقالوا انه في اختراقات امنيه ما امنيه وانه في تجسس ما تجسس، ولقينا الوتر يتبع كوتيره مو اقتصاديه بل سياسيه؟ هل هذا الشيء قاعد يصير على شاومي؟ الله يستر، وان شاء الله يا رب العالمين نقول لا. وانتم ايش رايكم؟ توقعوا هالشيء قاعد يصير او لا؟ بوكوفون F1 كان جوال جدا مجنون، طلع في عام 2018 وبصدم بسعره والخصائص اللي موجودة فيه كثير من مستخدمين الجوالات، وكلنا تحسفنا انه ما جانا في كل العالم لانه كان احد الجوالات الرائدة. الحين تسرب في موقع برازيلي نفس البوكوفون F2، وتسرب السعر الصدمة انه حيكون اكثر من 2500 ريال، نتكلم اكثر من 650 دولار. هذا السعر بيجي مع خصائص اضافية للبوكوفون F2 برو ما ندري، ولكن اللي عارفينه انه من طبع هذه السلسلة ان تكون خصائص جدا رايقة وممتازة وسعر كويس. اذا صح هذا التسريب من هذا الموقع ونزل هالجوال بهالسعر، اذا كان الجوال الاول هو كرتهم للتسويق الضخم العالمي والانتشار، والجوال الثاني اللي حيجي ال F2 Pro نتكلم على رفع في السعر، وكطي شيء طبيعي حيبدأوا يحاولوا يربحوا أكثر. مجتمع الون بلس يأكد انه في 5 خصائص هي اللي بتنزل قريبا جدا على نفس الاكسجين OS، نفس الواجهة التشغيلية اللي موجودة على أنظمة او على أجهزة الون بلس. فنتكلم على الأولويز اون ديسبلاي اللي هو الشاشة دائما التنبيهات تصير شغالة، نتأكد على تشفير الصور بالبصمة، تشغيل نغمة صوت عند اكتمال شحن الجوال بالكامل، تطبيق مجلدات يجي جاهز على الجهاز من البداية، إضافة خصائص إضافية لنمط الزن، لنمط الهدوء اللي موجود على نفس الون بلس. العادة المجتمع نفسه حق ون بلس وبالكوميونتي حقتهم يبدأوا يصوتوا على أشياء جدا كثيرة، وفي قائمة الأشياء أصلا ما حتجي كخصائص ما تم التصويت عليها. فون بلس دائما تشتغل بشكل مرة قريب على المستخدمين. سبق قلت إنه الجوال حقهم الجديد الون بلس 8 وال8 برو ما حينزلوا عندنا بشكل رسمي، هذا القرار اللي موجود، ولكن في بوادر امل انه منتصف شهر ماي بيتم اتخاذ قرار جديد على بدايه بيع الجوالات. وعارف كم شركه، وبالتحديد شركتين صينيه ما اقدر اذكر اسمائهم عشان حكم الخصوصيه والاشياء اللي ما بيننا، فعارف هالشركتين اللي اصلا قرروا يرجعوا للسوق السعودي بشكل رسمي بعد ما خفت وتيره الجائحه العالميه اللي قاعده تصير بشكل نسبي. تطبيق الرسائل النصيه الخاص لجوجل يتعدى المليار تحميل، رقم جدا مفاجئ كون انه هذا التطبيق ما يجي اصلا محمل على الاجهزه مسبقا. هذا يعني انه لو كفاءة عالية والمستخدمين يحملوا نفس التطبيق على اجهزتهم بعد ما يشتروها وبعد ما يحصلوا عليها، بغض النظر عن التطبيق الاساسي اللي موجود في الاجهزه لنفس الرسائل. جربوا التطبيق بصراحه جدا رايق من ناحيه نفس التعابير والاشياء اللي موجوده وسهوله الاستخدام والارشفه اللي موجوده لنفس الرسائل. كلنا متوقعين انه نفس مبيعات الجوالات تتاثر هذه السنه بحكم الجائحه اللي صايره في العالم، وهذا الامر بالفعل مع بدايه الربع الثاني
أرقام الربع الأول تشير إلى انكماش السوق من 2 إلى 3% في بعض المشغلين أو في بعض صناع الأجهزة، وبعضهم اللي مرة أقوياء ما تأثر إلا 1% من ناحية مساحة أو حجم المبيعات. الحين هذا التقرير الرسمي اللي طلع أرقام المبيعات. في أحد الشركات دخلت في الربع الثاني حقها وسكرت هذا الربع، ونتكلم على ربع ثاني ينتهي في 28 مارس. هذا الربع الثاني أيضا الشركة أعلنت أنه سووا أرباح جدا كويسة وسووا زيادة في المبيعات، وأيضا سووا زيادة من ناحية قيمة السهم. ونتكلم على أبل الشركة اللي أعلنت عن جديدها من الأجهزة قريب، ونتكلم على جهاز من الفئة المتوسطة بيدخلوا فيه وينافسوا لشريحة جديدة من المستخدمين من جديد بعد ما كان آخر تحدي لهم قبل 5 سنوات مع هذه الشريحة. نتكلم على سوق العالمي للأجهزة الذكية قاعد ينكمش بالفعل. الجائحة أثرت نعم، ولكن في بعض الشركات من قوة البراند حقها قاعدة تكسب مهما صار في العالم. يعني خدمات هي الطريقة للمستقبل، وهم قاعدين يزودوا خدمات بشكل جدا كبير. التسريب الكبير للأجهزة القادمة من شركة أبل، وبالتحديد 4 أجهزة حتكون أساسية. نتكلم على الآيفون 12 بشاشة 5.4 إنش، أيضا الآيفون 12 بشاشة 6.1 إنش، آيفون 12 برو بشاشة 6.1 إنش، وأيضا الآيفون برو ماكس نتكلم على شاشة 6.7 إنش. أيضا الكاميرات الخلفية تحصل على تقنية اللايدر، نفس التقنية اللي جت مع الآيباد برو بنسخة 2020، وبرضه خصائص داخلية إضافية من ناحية المعالج القوي، وأيضا إمكانيات الشكل اللي بالحواف اللي جدا رايقة. صح التعبير على لون الريد، صح التعبير على بعض التسريبات اللي تسوي شوية ألوان مرة كويسة. وأيضا نأكد أمر جدا مهم، السعر. فالفئة الأصغر من هذه الجوالات متوقع يكون ب 2700 ريال، نتكلم على حوالي $700، ويبدأ يزيد السعر شوي شوي إلى ما نوصل للآيفون 12 برو ماكس، نتكلم على سعر فوق $1099. لو أذكركم بالتاريخ، والسنة الماضية بشهر سبتمبر لما تم الإعلان على الآيفونات 11 وسلسلتها، انصدمنا بشكل جدا كبير على السعر الأساسي للآيفون 11 برو ماكس. هذه الصدمة بتيجي مرة ثانية هذه السنة رغم الجائحة. حيكون في سعر يوازي السعر اللي موجود السنة الماضية، ما حيكون في تخفيض للأسعار. حيطلع الايفون بوقته الرسمي. توفر الجهاز هنا المعضلة، تصنيع الجهاز هل حيكون بنفس الكمية؟ هل الكفاءة حتكون موجودة للمصانع لتغطية الاحتياج العالمي لهالجوال الجديد؟ ننتظر ونشوف. الايفون 12 حيجيب وسيلة جديدة للتسويق خلال سنة جدا صعبة مالية للعالم كله. فالاقساط حتكون احد الكروت الاساسية الجديدة اللي تستخدمها شركة ابل حتى في الوطن العربي. الحلقة الماضية سألتكم أقارن الآيفون اس اي مع مين بالضبط؟ مرة انبسطت أنه أكثركم قالوا الآيفون 10R، الآيفون اللي يحير حاليا بخصائص وسعره مع الآيفون اس اي. برضو جاء اختيار 17% الجالكسي S20، وجاء 7% الون بلس 8. فتم تحديد فيديوين جايات لكم بإذن واحد أحد، مقارنة ما بين الآيفون اس اي والآيفون 10R، وشوية لمحة مع الآيفون 11 في نفس هذا الفيديو. والفيديو الثاني مقارنة ما بين الآيفون اس اي والجالكسي S20 من عيوني. أصحاب الآيفونات وصل لهم التحديث الجديد اللي هو 13.4.1. مع هذا التحديث راحت مشكلة المسجات، وأيضا تم تعديل بعض الأمور من ناحية تطبيق البريد. برضو في بعض التحسينات والأشياء اللي موجودة في النظام، في تحسينات أيضا كنا متوقعينها تصير وما صارت، حتيجي مع تحديث 13.4.5. وشيء ثاني بيجي مع هذاك التحديث، لو تكلمنا على عدم الحاجة إلى نزع الماسك اللي انتم حاطينه على الوجه عشان تفكوا الفيس اي دي، وانه يكون عندكم الرقم على طول، طريقة سهلة للدخول على الجوال. وهذه احد الاشياء اللي قاعدة تسويها ابل في نفس النظام التشغيلي تماشيا مع الجائحة العالمية، يبين لك قدرة نفس البرمجة في هذا الجوال. في الهند تم إجبار العمال على أنهم يحملوا تطبيق متابعة حالات الجائحة العالمية ومتابعتهم، نفس التطبيق وحركة التطبيق اللي تكلمت عليها أول اللي قاعدة تصير ما بين أبل وجوجل، ويتعاونوا على تطبيق يستخدم البلوتوث لتتبع انتشار نفس الجائحة العالمية أو مع الأفراد ما بينهم، على أساس يعرفوا يحجروا على الأفراد. الحين في الهند بدأوا يجبروا العمال بالذات اللي يشتغلوا في المصانع، يشتغلوا في البناء، يشتغلوا في الأماكن المكدسة بنفس اليد العاملة. النتيجة أنه أكثر من 80 مليون تحميل صارت، وفي استهداف أكثر
أكثر حيكون لتحميل هذا التطبيق اللي من خلاله حتقدر الهند تحارب بالتقنية الجائحة ووصول الجائحة لهم وانتشارها بشكل جدا كبير. فتبني التقنية جدا رايق. وروح للخبر الأخير، والله يستر من مفاجآت عام 2020، ونتكلم على فيسبا ماندارينا الدبور القاتل. دبور يجي بحوالي حجم 5 سنتيمتر، تخيلوا كذا 5 سنتيمتر، ونتكلم على الدبور هذا قادر من اللدغة حقته أن يؤذي الإنسان أو أنه يتوفى لو ما كان عنده المناعة اللي جدا قوية. وأيضا نتكلم على نوع من أنواع الدبابير اللي يهجم على أكثر من فريسة في نفس الوضع. وأيضا نتكلم على مو أنه يقدر يلسع واحد وخلاص، لا، يقدر يلسع أكثر من شخص بنفس الإبرة حقت نفس الدبور. في العادة نعرف الدبور أو زي النحلة، يعني لما تلسع واحد خلاص راحت الإبرة حقتها وانتهينا. لا لا لا، نتكلم على واحد مرة محنك. وبدأ توصل هذه الدبابير لشمال أمريكا، والمناهضين لحماية النحل قاعدين ينادوا بحماية أسراب النحل اللي أصلا قاعدة تواجه أزمة جدا كبيرة في أمريكا، وقاعدين يواجهوا نقص في محصول العسل بسبب الجائحات. هنا نتكلم على الدبور العملاق ممكن أيضا يأثر هذه السنة. طبعا الخبر نتكلم على علماء وباحثين وأشياء جدا كثيرة، حتبدأ تشوفوا الخبر هذا في الأخبار الأيام هذه، ولكن من باب التأكيد والإطمئنان هي تيجي في بعض الأماكن في العالم، بعدين نفس الجائحة حقت نفس الدبابير تبدأ تروح، وهذا الأمر يصير نوعا ما مو كل سنة، كل كم سنة يصير هذا الأمر. فبدأت الحين وتيرة الدبابير العملاقة توصل لشمال أمريكا. الله يستر يا رب العالمين، الله يستر. يعني يقول لك إنه مو المشكلة في إنه كونه قاتل بشكل جدا كبير، لأنه مو الكل حيموت منه، ولكن الشكل والهجمات اللي يسويها هي العامل الرعب الأكبر. يعني لما يجيك دبور هذا حجمه بتهرب هروب الله يعلن فيه. نهاية الحلقة، كل حلقة الله رب العالمين يتقبل منا ومنكم الدعاء والعمل وأيضا الصيام. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.